سلام البنات، ان شاء الله تكونوا غاية ومرحبا بكم في قناتي. اذا كنتوا جداد واول مرة تزوروا القناة ما تنساوش تشتركوا معايا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد وتخليوا لي j'aime. اليوم ان شاء الله غادي لكم فيديو اللي غادي يعجبكم بزاف على منتجات ولا بدائل رخيصة لمنتجات غالية الثمن. هاد la vidéo كنت déjà حطيت الجزء الاول تاعه و vraiment دار ال buzz في القناة نتاعي، هو من بين الفيديو اللي حققوا نسبه مشاهده كبيرة، والثاني بزاف ناس كما قلت لكم استفادوا منه وعجبهم. هذه حاجة اللي خلتني نخمم باش ندير الجزء الثاني تاعه. في الجزء الاول كنت درت لكم 5 تاع منتجات وعطيت لكم بدائل رخيصة نتاعهم، والبنات اللي مازال ما تفرجوش الجزء الاول تاع هاد la vidéo دوك نخليه لكم في صندوق الوصف. و اليوم ندير الجزء الثاني، غادي ندير لكم 5 تاع منتجات ومعاهم بدائل رخيصة نتاعهم. واول منتج اختاريته هو هاد الشامبو نتاع Elseve من شركة L'Oréal Paris. هو صنع فرنسي و déjà هاد la marque غنية عن التعريف، بزاف تاع بنات استعملوه ويعرفوه وفيه بزاف انواع. هذه هي الحاجة اللي فيه مليحة، ثم كي شما تحوسي فيه تلقاي، لا بغا شعرك ناشف ولا مزيت ولا متكسر ولا طويل تلقاي، ودايرين كل واحد واللون تاعه باش واحد يتميز على واحد. هذه هي الحاجة اللي عجبتني فيه. والحاجة الاخرى اللي عجبتني فيه هي متوفر تلقايه في كاع les cosmétiques. انا مازال ما دخلتش cosmétique وما لقيتش عندها Elseve، tellement يتمشى بزاف كاع les cosmétiques يجيبوه، ماشي واحد شامبو اللي تلقايه هنا وما تلقايهش هنا ولا وما ما يقطعوهش بزاف، زعما دائما موجود. وتاني يخرج غاية على الشعر كيما هاد النوع انا اللي اختاريته باش نوريه لكم، غوج، وهو خاص للشعر المصبوغ، ونشوفوا بزاف بنات دايرين les mèches يستعملوا فيه، parce que même كي تروحي عند la coiffeuse ديرلك les mèches كي تكملي تقولك زعما ننصحك تغسلي بال Elseve ال rouge، parce que شتو les mèches ينشفوا الشعر وزعما هاد الشامبو يرطبه وتاني يحافظ لك على la couleur تاعك. وكي نقولوا الشعر مصبوغ ماشي معناتها غير les mèches، سما لا اي لون تكوني دايراته غادي يليق لك هاد ولا يلبق لك هاد الشامبو الروج اللي خاص بالشعر المصبوغ. وكما كنتم تشوفوا كاتبين فيه couleur vive، سما la couleur تعيش لمدة طويلة وما تروح لكش تمتم بالغسيل وكاع. وشامبو اللي يقدر يكون بديل رخيص للشامبو تاع Elseve هو هاد الشامبو تاع Viola من la marque Unibelle، هو تاني صنع فرنسي. هاد الشامبو spécial للشعر المصبوغ و les mèches كيما Elseve. وبالنسبة للبنات اللي باو يستعملوا la gamme كاع نتاعه، فيه شامبو و après-shampoing وال masque وال sérum وبديل الزيت، تاني كيما Elseve. تاع Elseve فيه كاع هاد la gamme. انا اختاريت هاد la couleur ال rouge parce que Viola ال rouge كيما Elseve ال rouge. بصح الانواع الاخرين تاع Viola ما على باليش واش كيما الانواع الاخرين تاع Elseve، ما طلعتش عليهم. بصح الحاجة اللي راني عرفتها هي Viola ما فيهاش بزاف انواع، بالك فيها كاع 6، ما فايتاش 6، تما 5 6. بصح Elseve كيما قلت لكم فيه اكثر من 10 تاع انواع. الا بديت نقول لكم على الانواع اللي في Elseve ما غاديش نكمل الفيديو، بصح ما يهمنيش Elseve parce que راني باغي نعرفكم على Viola واش فيه واش ما فيهش. Viola فيه هاد الغوج كما قلت لكم للشعر المصبوغ، وفيه تاني noir مخدوم بالكيراتين للشعر اللي يكون frisé، بالدارجة يكون كرد. وكاين تاني marron مصنوع بالزيت الارغان للشعر الجاف والمتكسر، وكاين bleu خاص للشعر اللي فيه القشرة، وكاين الصفر مصنوع من ال arginine céramide. انا ما نفهمش بزاف في المكونات، بصح على حسب ما شارشيت في جوجل هذه مادة دهنية وتساعد باش ترطب الشعر. هادو هما الانواع اللي كاين في Viola. والفرق بين Viola و Elseve كما راكم تشوفوا الحجم ماشي كيف كيف. Viola يبان كبير على Elseve parce que Viola فيه 400 مليلتر و Elseve فيه 250 مليلتر. السعر تاعهم Elseve السعر تاعه ما بين 45,000 حتى 50,000. كاين اللي يبيعه 48,000، مهم ما يفوتش 50,000، هادي قاع ما يفوتهاش. وفيولا يدير 28,000، 30,000، وكاين اللي يبيعه 32,000، عاود ما يفوتش 32,000. وهاد الاسعار اللي مديتهم لكم على حساب الحوانت هنا عندنا في مغنية شحال يبيعوا، parce que بزاف اللي كانوا يكتبوا لي في les commentaires في الفيديو في الجزء الاول يقولوا لي يا نجيوهم احنا منقصين في الاسعار يا نجيوهم باللي احنا زايدين بزاف. بصح زعما الاسعار يبان لي يختلفوا على حساب المدينة، بالك في تلمسان قل ولا اكثر، بالك في وهران قل ولا اكثر، سما يختلفوا. بصح حنا هنا في مغنية هادو هما الاسعار تاعهم. وبالنسبة للحجم تاع شامبو فيولا، السعر تاعه مليح بزاف وقليل وين نلقاو حاجة مليحة ورخيصة. ننصحكم به البنات ونتمنى تجربوه ويعجبكم. وكي نكومباريو les prix بين الساف وفيولا، الساف 50,000 ونقولو فيولا 30,000، اما لا غادي يكون عندكم ربح تاع 20,000. ثاني منتج هو من المفضلات تاعي déodorant نيفيا او مزيل العرق من نيفيا. نيفيا غنية عن التعريف، انا تقريبا استعملت كاع la gamme تاع نيفيا، le lait تاعها، déodorant stick، استعملت حتى شامبو و gel douche، و vraiment حاجة top، حاجة شابه تعطي واحد الترطيب روعه. انا بعد خرجت لي غاية على la peau تاعي، même ريحتها شابه، و surtout هاد ال déodorant تعجبني بزاف. كنت سييت من قبل الموف، بصح ال rose عجبتني اكثر، parce que ريحتها شوية ديال الورد، هي ما كانش ريحه فيهم، هما يجي فيهم ريحه تاع صابون تاع نقاوه، وانا اصلا نبغي les déodorants لي كيما هاك، نبغي اللي فيهم ريحه تاع الصابون، كيما دوف، كيما ناختال بلو تاني استعملتها شابه بزاف اوي. هادو هما les déodorants اللي يعجبوني اللي نبغي نديرهم après douche. و vraiment نيفيا كي نديرها، كي ندوش ونديرها تشد لي غاية. هي دايرين بلي تقعد 48 ساعة، mais انا نشوف بلي تقعد اكثر، parce que كي نديرها مور الدوش، نقعد حتى ل4 jours وانا عاد نشم ريحتها فيا. و tellement استعملتها بزاف في الفترة الاخيرة، قشي كي نجي نلبسه نشم فيه ريحه تاع نيفيا، parce que ريحتها كيما قلت لكم تشد وتقعد عندك اللي ريحه spéciale هكا وناس تعرفك بها. مهم بنات ننصحكم بها، ريحتها روعه روعه روعه. وهذه واحد شهرين ولا اكثر ملي شريتها وشدت لي غاية وقعدت لي مده طويلة، parce que انا ما نستعملهاش بزاف، غير من ال douche لل douche، و vraiment تشد مده طويلة. عجبتني بزاف ولات مفضلة نتاعي، وراني دايرة كان حتى تكمل نعاود نشري منها ولا نشري البديل الرخيص تاعها اللي هي هذه déodorant فلوكس. Déodorant فلوكس نسخه طبق الاصل على déodorant نتاع نيفيا، تشبه لها بزاف في كلش، كما راكم تشوفوا l'emballage تاعها كيفها، la couleur، même الكتبة Pearl and Beauty تاع الاخرى Pearl and Beauty، يقعدوا في زوج 48 ساعة، الحجم تاعهم في زوج 200 مليلتر. واهم حاجة ريحتهم كيف كيف، ما غاديش تفرقوا بيناتهم. Déjà انا كانت صرات لي مع مرت خالي، هي كانت دايرة déodorant فليكس وانا حسبني دايرة نيفيا، وكي قالت لي بلا راها دير déodorant اسمها فلوكس، من تحت شفت بعيني parce que جاتني ريحتها كيفها نيشان، ومرت خالي هي اللي عرفتني عليها، parce que انا ما كنتش شايفه déodorant تاع فلوكس، واصلا la marque فلوكس ما عندهاش بزاف ملي دخلت، ماشي كيما نيفيا، نيفيا كاينه من بكري، بصح فلوكس غير هنا بداو يدخلوا منتجات تاعها. بعد اللي شفتهم في الفترة الاخيرة كاين شامبو وصافون، بصح الصوالح الاخرين ما على باليش واش كاين. المهم شامبو وصافون وهاد déodorant، و déodorant فيها انواع، ما كانش غير هاد ال rose، هادو هما اللي على بالي بلي كاينين في la marque تاع فلوكس، حاجة واحدة اخرى ما على باليش. المهم البنات انا راني دايرة باش نجرب déodorant فلوكس، ودوك نشارككم التجربة نتاعي في الانستغرام. الانستغرام تاعي هذا اللي راه طالع لكم من تحت، ايمان زاد ار 0803. دوك نقول لكم كيش جاتني، وانتم ثاني جربوها ان شاء الله تعجبكم، وردوا عليا واش عجبتكم ولا لا. هي راني عارفه بلي يتشابهوا من حيث الريحة ومن حيث كلش، كاين غير جوج صوالح مانيش متاكدة منهم. الحاجة الاولى هي المكونات اللي يكتبوهم في التالي، انا ما نفهمش بزاف هذوك المكونات، بصح بالك يكونوا مختلفين مادام les prix تاعهم مختلفين كاع هكا. وكما راكم تشوفوا في الاول تاع l'emballage دايرين في déodorant flux zéro aluminium، 0% الومنيوم، ونيفيا ما دايرينش. كما قلت لكم المكونات اللي في التالي لابد ما يكونوش كاع متشابهين. والحاجة الزوجة هي les prix تاني ماشي كيف كيف. déodorant نيفيا دير 45000 و déodorant flux دير 18000 حتى ل 20000، ما تفوتش 20000. سما غادي يكون عندكم ربح تاع 25000. والمنتج رقم 3 هي هاد la mousse من la marque نيفيا، خاصة بالحلاقة عند النساء. طريقة الاستعمال تاعها تشمخي البشرة نتاعك، كما نقولوا تشمخيها غاية كي تكوني في الدوش، ولا ما تبغيش تدوشي تبغي ديري غير رجليك، ولا تشمخي البشرة تاعك وديري من la mousse نيفيا في يدك. هي تجي كيما الرغوة، هي اصلا la mousse، ديريها في يدك ومن بعد تابليكيها في الاماكن اللي فيهم الشعر وتبدي ترازي بلا مجيلات. هاد la mousse تساعد بزاف وتخليك تستمتعي وانتي ترازي، بعكس الصابون وال gel douche كاع ما يساعدوش. والحاجة اللي فيها مليحة ترطب غاية وتعجبني بزاف هاد الحاجة، parce que فيها مادة مرطبه وريحتها تاني شابه وتقعد، ماشي غير كي تغسليها تروح، لا même مور الدوش وتشميها عادة في روحك. mais الصابون ريحتها تقعد غير هذيك الدقيقة اللي تكوني في الدوش وبالخف تروح، ما تقعدش بزاف. الحاجة اللي ما تعجبنيش في الصابون وبعض الانواع تاع les gels douche، هي ماشي كاع les gels douche، كاين وكاين، بصح كاين وحدين استعملتهم كاع ماشي غاية، ينشفوا la peau ويعطيوها واحد الملمس خشن. هي ما تحسيش كي تكوني عادة خارجه من الدوش la peau تاعك تكون عادة رطبه ومليحه، بصح كي تفوت عليك واحد الساعتين ولا على غدوه تبقاي تحسي la peau تاعك ناشفة وفيها القشور. surtout البنات اللي عندهم البشرة ناشفة وحساسه راهم عارفين واش راني نهدر. déjà الجيلات تنشف، وزيد لما استعملتوش معاها واحد la mousse اللي مليحة غادي البشرة تاعكم تنشف اكثر. مالا من ننصحكمش كاع باش ديروا الصابون، ننصحكم بهاد la mousse نيفيا مليحة بزاف. البديل الرخيص تاعها هي هاد la mousse de douche نتاع فينوس. فينوس صنع جزائري نفتخر به. Les produits تاع فينوس راهم في القمه تبارك الله، كاع صوالحه راهم شابين. وهاد la mousse de zona تقدري تستعمليها ك gel douche ولا crème à raser، فيها بزاف les goûts اللي تقدري تبدلي بيناتهم. كاين هادي شابه بزاف، فيها ريحه تاع les macarons، ما نقدرش نوصف لكم شحال شابه، الا تجربوها وتعرفوا وحدكم. وكاين الغوج تاني شابه، فيها ريحه تاع الكوكا كولا، وكاين marron فيها ريحه الكراميل، وكاين bleu تاع candy فيها ريحه les bonbons تاني ريحتها شابه بزاف. كنت استعملتها من قبل، الخطرة الاولى اللي شريت هاد la mousse de douche شريت ال bleu، وكي كملت لي شريت هاد ال vert اللي راكم تشوفوا فيها تاع les macarons، وفي زوج ريحتهم شابه وتهبل. وهذه هي الحاجة اللي عجبتني في هاد les gels douche تاع فينوس، فيهم بزاف تاع les goûts وريحتهم تقعد مور الدوش. وطريقة الاستعمال تاعها الا بغيتي تستعمليها ك gel douche ديريها في chouchou عادي وديريها في corps تاعك après شلي، ولا بغيتي تستعمليها باش ت épiler ديري كيما نيفيا، شمخي البشرة تاعك، ابليكيها على البلاصة اللي فيها شعر وبدي ترازي بلا مجيلات. الحاجة اللي ما عجبتنيش في هاد la mousse هي الا دوشتي بيها ودرتيها ك gel douche عادي ما غاديش تنشف لك la peau تاعك بزاف، بصح الا رازيتي بيها ف la peau تاعك غادي تنشف، وزعما ما ننصحش بيها البنات اللي عندهم la peau ناشفة بزاف. لا عندك la peau دهنية معليش تقدري تستعمليها، بصح الا la peau تاعك ناشفة غادي تزيد تنشف لك la peau تاعك. انا كنت درتها déjà، وكما قلت لكم انا استعملت نيفيا واستعملت تاني فينوس. كاين فرق بيناتهم que نيفيا ترطب كتر و فينوس تنشف la peau. نيفيا و فينوس عندهم نفس الحجم في زوج 200 مليلتر وتقريبا نفس النوعية، mais الأسعار تاعهم يختلفوا. نيفيا السعر تاعها بين 50,000 60,000، ما تفوتش 60,000، والسعر نتاع فينوس ما تفوتش 22,000 25,000، كاين اللي يبيعها 20,000، إما لا غادي يكون فرق نتاع 40,000. ورابع منتج هو هادي La Bohème نتاع Original Musc للاستعمال الخارجي، تستعمل للجسم، ريحتها شابة بزاف، جاية كيما ريحة la vanille ولا نقدر نقول حتى الكراميل، ريحتها هبال بصح جاية شوية قوية mais روعة. وانا déjà يعجبوني les parfums اللي يجيو هكا قويين parce que كي نكون عادي كي درتهم ريحتهم تجي شوية قاطعة، بصح كي يضرب فيهم الهواء ريحتهم تتبدل وتولي شابة بزاف وتقعد مدة طويلة في ال corps. وحاجة واحدة أخرى اللي عجبتني فيها جاية pailletée، وهذوك les paillettes تاعها جايين doré، يجيو شابين في ال corps ويجيو سكسي. انا هاد La Bohème كنت شريتها هادي شحال، بالك واحد العامين ولا، كانت دير 70 ولا 80، ما عقلتش شحال شريتها، بصح les prix تاعها اليوم 60,000 70,000، ما تفوتش 70,000. بصح ريحتها vraiment شابة. انا ما استعملتهاش كاع كي شريتها، خبيتها، استعملتها حقا غير خطرة في العرس تاع وحدة la famille نتاعنا، كنت لابسه une robe ودرتها هكا في يديا و vraiment دارت واحد l'effet شابة عجبتني بزاف. ولا هادي خبيتها خليتها. وزعما بغيت نبه البنات اللي راهم يزهجوا ولا كاين اللي ما مازال ما جاش مكتبها تبغي ترفد هكا سويرحات، ما ننصحكمش باش ترفدوا les produits cosmétiques parce que تخافي سبيريما ولا حاجه. ولا كيما انا هذه شريتها كان la date de périmation تاعها كانت مازال، parce que هذه من 2017 دايرينها حتى ل 2022، c'est pour ça خبيتها. ولو كان ما جاش مكتبي كنت نجبدها قبل ما تتبيريما. وعقلت زعما شحال اصلا ما كانش صوالح بزاف خبيتهم، كاين غير هادي وبالك واحد بارفان واحده اخرى وصاي. مهم البنات كي تبغيو تشريو واحد الحاجه تخبيوها تشوفوا لها la date اللي تتبيريما فيها باش هكا ما يمشيو لكمش باطل وصاي. مهم هاد La Bohème شابه بزاف وننصحكم بها. والبديل الرخيص اللي شفته يقدر يكون في بلاصة هاد La Bohème ولا اي baume هو هاد الجل تاع لوفيليا، gel collagène، بزاف ناس يستعملوه شباب بزاف، بصح كاين اللي داي عليه فكرة خاطئة parce que كاين اللي حاسبه بلي هو غير معقم لليدين، mais هو c'est vrai معقم لليدين بصح كاتبين فيه for body and hand، يعني نقدروا نستعملوه للجسم تاعنا وليدينا ماشي غير اليدين. والحاجة المليحة اللي فيه واللي تميزه على les baumes الاخرين جاي طبيعي ومخدوم بمادة الكولاجين، هذه مفيدة بزاف للجسم وتمنع الجفاف، وتاني يقضي على الجراثيم بنسبة 99.9%. وكي ديريه في ال corps تاعك ولا في يديك تحسي بالانتعاش، وتاني ريحته شابة وهبال. وفيه انواع ما فيش غير هذه اللي راني نوري لكم فيها، حتى هذه شابه ال rose، كاين موف تاني شابه، ال vert جايه فيها ريحه التفاح تاني شابه، فيه انواع بزاف، زعما خيري واختاري بزاف تاع انواع اللي يعجبوا. واللي ما تبغيش الجال وتبغي حاجه مزيته اكثر وترطب اكثر، عندي فكره واحده اخرى اللي هي زيت جونسون تاع les bébés، غنية عن التعريف، و déjà كون نخلي لكم la photo تاعها باش تعرفوها. هذيك ديري فيها البارفان اللي تبغيها كيش ما دايره، ديريها في هذاك الزيت وغادي هذاك الزيت يحافظ على هذيك البارفان ويزيد يردها تولي قويه اكثر وشابه، وتبقاي كي ديريها في corps تاعك تقعد وترطب. و vraiment هاد الفكره شابه بزاف، نتمنى تطبقوها وتعجبكم. وبالنسبه للاسعار تاعهم، La Bohème تاع Original Musc دير 70,000، والجل تاع لوفيليا يدير 28,000 ولا 30,000، وكاين الصغير يدير 20,000، تما غادي يكون عندكم ربح تاع 40,000. وزيت جونسون يدير 35,000 صغير ولا 30,000، والكبير. يوصل حتى 50,000، 50,000. وخامس منتج والأخير هو هذا l'eau micellaire من نيفيا، تا هو مليح بزاف وروعة. طريقة الاستعمال تاعه، ديري كمية قليلة من نيفيا في ال disque coton وتبدي démaquiller، تمسحي المكياج تاعك وتحسي بالفرق من المسحة الأولى، تحسي بلي المكياج راح يروح، تحسي بلي وجهك راه يتنيطوايا غاية، تحسي بالانتعاش، وتاني يرطب الوجه ويعطيك هذيك اللمعة اللي شابة في وجهك. الحاجة اللي عجبتني فيه كما قلت لكم، من المسحة الأولى يبدي يتنحى المكياج، عكس les démaquillants الاخرين اللي خاصك تمسحي وتعاودي باش يروح كاع المكياج. والمنتج اللي نشوفه بلي يقدر يكون بديل رخيص l'eau micellaire نيفيا هو هاد l'eau micellaire تاع فينوس اللي راه داير déjà في اليوتيوب وفي الانستغرام وفيسبوك وفي كلش. بزاف ناس راهم يهضروا عليه. انا تاني شريته وقلت نجربه وراني نستعمل فيه، عندي مده وانا نستعمل فيه و vraiment عجبني بزاف. خرج لي على la peau تاعي ويديماكي très très bien، ما يخليش الاثر تاع المكياج. هو شوية ينشف la peau بصح مليح. كي ديماكيو بفينوس ولا باي démaquillant، غسلوا وجهكم بالماء ومن بعد نشفوه غاية وديروا المرطب الخاص بنوع البشرة تاعكم، هكا خير باش تيفيسيو عليكم الجفاف. واصلا démaquillant كش ما يكون داير بغا فينوس ولا اي نوع واحد اخر، ماشي المهمة نتاعه باش يرطب البشرة، سما لا ما رطب لكمش ما تقولوش لا ماشي يرطب ولا راه ينشف ولا كذا، هو غير يديماكيي. وحتى لا داروا فيه مادة باش يرطب ما غاديش يرطب لكم بزاف. اما لا كي ديماكيو وتكملوا تنيطوايو غاية la peau تاعكم، ديروا الكريم اللي مدارين ترطبوا بها، هكا خير. المهم البنات، هاد l'eau micellaire تاع فينوس لجميع انواع البشرة، تسمى كيش ما يكون نوع البشرة تاعك تقدري تستعمليه. بصح فينوس ولا نيفيا pardon، صعيب بديت ندوخ من كثرة الهضرة اللي بزاف. مهم بنات، هذا فينوس لجميع انواع البشرة، بصح نيفيا انا بعد هذا اللي راه عند اختي البشرة المختلطة، يمكن يكون فيه لجميع انواع البشرة، كاين تاع البشرة الدهنية، البشرة الجافه. من الاحسن ديري على حسب نوع البشرة تاعك. وبالنسبة للاسعار تاعهم، l'eau micellaire تاع نيفيا يدير 75,000، و l'eau micellaire تاع فينوس يدير 27,000 حتى 30,000. اما غادي يكون عندكم ربح نتاع 45,000. وبهكا نكون وصلت لنهاية الفيديو. ان شاء الله يكونوا عجبوكم البدائل الرخيصة وان شاء الله تستفادوا منهم. اول منتج هو شامبو ارساف، والبديل الرخيص تاعه هو شامبو فيولا. ثاني منتج هو l'eau micellaire تاع نيفيا، والبديل الرخيص تاعه l'eau micellaire تاع فينوس. ثالث منتج هو نيفيا Silk Mousse، والبديل الرخيص نتاعها هي la mousse de douche تاع فينوس. رابع منتج هو la brume تاع Original Musc، والبديل الرخيص تاعها هي لوفيليا. وخامس منتج والاخير هو déodorant نيفيا، والبديل الرخيص تاعها هي déodorant تاع فلوكس. نتمنى يكون عجبكم فيديو، ما تنساوش تخليو لي رايكم في les commentaires وتشجعوني باش نكثر لكم les vidéos اللي كيما هاك. ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم. على بالي بلي طولت عليكم، بصح ان شاء الله نكون خفيفة على قلبكم، ما منطول ما تكرهوش مني. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع فكرة جديدة. خليتكم على خير.